السلام عليكم الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم انا بغيت ندير هذا الفيديو غير باش دعيو معايا. صراحة انا مريضه بزاف البنات، عيني راه ما بقيتش كنشوف بيهم. شوفوا البنات عيني، ما عرفتش واش كيبانوا لكم في الكاميرا. هي في الكاميرا ما غيبانوش لكم كما الواقع. ما عنديش منين ندوز، انا دخلت من هاد البلاصة ما عرفتش منين غندوز. تخيلوا دابا كتبان ليا غير الضباب، بحال كاينه ليا شي، بحال جات ليا شي جلاله على عينيا الليل كامل. قادرة الشندو الليل كامل البنات وانا كنبكي، وزيد الصباح كنبكي. كنبش عليكم، خايفة على ولادي، ولادي باقيين صغار وانا بوحدي ما عرفتش كيفاش غندير. خفت لا ما بقاش نشوف الدراري، شو عقل العظيم. يا ربي تحفظني لوليداتي. يا ربي ما بقيتش قادرة، ما بقيتش قادرة من البارح البنات. شوفوا عيني ما كنشوفش البنات، كنشوف غير الضباب. دابا انا لابسه حوايج الخدمة غادا نخدم، انا لابسه حوايج الخدمة البنات غادا نخدمو. ودزت على ال pharmacien، سولت قلت لها اختي شنو هو هادشي؟ صعب وسواح، كل واحد اش كيقول لي ال tension ديال العينين، كل واحد اش كيقول لي. ما يمشيش عند ال pharmacien دابا، طبيبه ما عرفتش، قالت لي خاصك الطبيب. ملي قلت لها راه كاينه ليا الضباب على عيني، راه بحال شي جلاله هابطة ليا على عيني. كنشوف دابا بنادم، كنشوف الطريق، كنشوف، ولكن باش كنشوف بوضوح الضبابه، فهمت؟ قالت لي ما نقدر نقول لك والو، خاصك ضروري الطبيب. قالت لي ال tension كيدير هكا، قالت لي السواح، قالت لي السواح ما كيديرش الضبابه. ومن الدريات اللي عندها شي فكرة تقولها لي، راه نتسطر، مبقاش عندي حتى الجهد باش نبكي البنات، قسما بالله. عرفتش كنت ن partager الفيديو، الله وعسى شي commentaire ينفعني. ما عرفتش الدريات عتقوني. يا ربي يا ربي تحفظني لولادي، يا ربي تحفظني لولادي. الله مبقيتش قادرة الليل كامل وانا كنقول عينيا مشاو ليا. كنقول عينيا مشاو ليا، كنقول عينيا مشاو، ولادي باقيين صغار، اش غندير؟ شكون يكبر ليا ولادي؟ شكون يكبر ليا غزال؟ شكون يكبر ليا سلطان؟ شكون يعقل عليا وامي ما عنديش؟ اش غندير البنات؟ وعقل ما كنشوفش الدريات، راه غير الضبابه، على عيني، راه بحال شي جلال، راه بحال شديتي شي حاجة بيضة، شي حاجة transparente بيضة مضبه وحطيتها لي على عيني باش ما كنشوفش. بصراحة هادشي دابا اكثر من سيمانه مني قلت لكم راه عيني ضراني، طلقت لي ديك العين، شدت لي عين الاخرى، من طلقت هذيك العين شدو بجوج. من الليل كيمشي ليا الشوف بمرة، من الليل كيمشي ليا الشوف و كنبقاش نشوف. واليوم بزاف، قسما بالله الخوت وانا غادا في الطريق حتى كتبان لي دابا غا الضبابه قدامي، ما عرفتش عندي. يا ربي يا ربي دعوا معايا الدريات، الله يرحم ليكم الوالدين، ما تقولوش هادي كتبكي في هاد الفيديو باش تبقى فينا، ولا باش اللي عنده شي نصيحة تنصحني، اللي عنده شي حاجة اللي فايت الله يستر واقع عليها بحال هكا تقول ليا. راه ما بقيتش قادرة نصبر، راه ولادي باقيين صغار الدريات. المهم شوفوا عيني، شوفوا عيني كي دايرين. مبقيتش قادرة نصبر الدريات والله. هادشي سخفت. ودابا زادت كبرت عليا مول ال pharmacien، قالت لي ما عرفتش خاصك الطبيب. وهاد مول ال pharmacien اللي كاينه هنا طبيبه، قالت لي خاصك طبيب العينين. يلا وانا قسما بالله تا فشلت. دابا كندوي معكم فيه السخفه وكنترعد بالخلعه، قتلتني الخلعة قاتلاني، حيت انا عارفه العمى عندنا وراثي في عائلة ماما، بزاف ديال جدودي عماو وامي وماما. ما عرفتش اش غندير والله. يدير تاوي. دعوا معايا الدريات، الله يرحم لكم الوالدين. دعوا معايا البنات، دعوا معايا البنات، الله يشافيني لوليداتي، الله يشافي جميع المسلمين. اللي عندها البنات شي نصيحة، اللي عندها اي حاجة تقول لي، اللي عندها شي نصيحة. اللي مولات ال pharmacien قالت لي ماشي سواح، قالت لي ال tension، ولا كان عندي انا ال tension ديال العينين صافي ودي رانا قفرتها والله. الله يدير تاويل البنات، الله يدير. شوف زيد عليهم حتى بالبكا، حجر في عيني، زيد عليهم حتى بالبكا وحق الله. المهم البنات الله يحفظني لوليداتي وصافي، هادشي اللي كاين. وسمحوا لي بزاف، سمحوا لي كما كنبارطاجي معاكم حوايج زوينين، كنبغي نبارطاجي معاكم حتى هاد الحوايج بحال هكا. انا هاد الفيديو قسما بالله درتو على الله وعسى، حيت كل واحد شنو كيقول لي الله وعسى، يعني اللي déjà واقع لشي حد في عائلته بحال هكا تقدر تنصحني باش ما كان نصحوني الدريات. الله يرحم لكم الوالدين ودعيو معايا، راه عندي جوج وليدات صغيورين، راه ما كاينش اللي غيعقل عليا، ما كاينش اللي غيحن فيا. ودابا العديان عاد غادي يتشفاو، ودابا العديان عاد غيعجبهم الحال، ودابا العديان عاد غادي يقولوا والله هي خرجوا فيها الذنوب، هي خرجوا فيها، هي خرجوا فيها. نقول كل واحد راه كاين الله، هادشي اللي كاين. ولا غيقول فيه شي كلمة خايبة ما نسمحش ليه قدام الله. خليكم دابا البنات غادي نمشي نخدم، يعني لا ترى الدريات اللي معايا مساكن بداو الخدمة، انا غادي نمشي نخدم تنسالي ونشوف اش غندير، نمشي للطبيب ولا نشوف اش غندير لهاد الحرير. الله يدير تاويل. بقاو معايا، بقاو معايا البنات. المهم البنات انايا جيت نخدم هاد الموبل بوحدي، حيت البارح ما كنتش واليوم ما كايناش. البارح كان عندي واحد الغرض من بعد نقولوا لكم. اليوم عيطت للشاف قلت ليه بغيت نمشي للطبيب، قال لي لا ماشي مسكين، ما قالش لي لا بصراحة، قال لي ما كنتيش البارح. مني قلت ليه، قال لي شنو المشكل، قلت ليه راه عيني وهادي، قال لي صافي سيري بنتي، قال لي غير سيري، انا ما قديتش. هو مسكين كيدير معايا مزيان بزاف، البنات اللي خدامين معايا كيديروا معايا مزيان بزاف، ما قديتش نبقى مقجره عليهم. عيط ليا مسكين الشافقه كيقول لي سيري بنتي، سيري سيري دوزي، سيري للطبيب، صحتك هي الاولى. ما بغيتش، قلت ليها انت غنكمل غير هاد ال meuble ومن بعد نمشي. ما مشيتش هاد ال meuble كنضرب هذا بوحدي. ما كتشوفوا البنات، شوفوا عيني مزيان هنا كيبانوا، شوفوا عيني كي كيبانوا هنايا، هنا مع الضو كيبان مزيان. وما كاينش حتى الشعال، باش دابا ما كاينش حتى الشعال كنحلو مزيان. هادشي اللي كاين. انا دابا هنا خدامه بوحدي، انا غنكمل هاد ال meuble. هو مسكين عيط ليا قال لي فينك، قلت ليه انا كنضرب meuble، قال لي حطي هذاك الشيء وهبطي سيري للطبيب. البنات حتى هما قالوا لي سيري للطبيب، قلت انا كنقجر عليهم بزاف، على الاقل نعاونهم غير في هاد الواحد، نضرب غير هاد ال meuble ومن بعد نمشي. ضروري خصني الطبيب، الطبيبة ال pharmacien قالت لي ضروري خصك الطبيب. غنمشي نشوف الا ما لقيتش هنا شي طبيب غنهبط لكازا ضروري باش نشوف الطبيب، حيت عينيا بزاف. وما كنقدرش نشوف بهم، وشاداني السخفه بالخلعه، ومن البارح ما واكلاش، مخلوعه. الله يدير تاويل، واصلا اللي دار الله واللي مكتبه ليا هي اللي غتكون. تنعمر قلبي بالله، وليداتي غادي يكبروا باش بعد الله. كنحمد الله وكنشكرو. وبقاو معايا البنات، وما تنساوش تدعيو معايا، وما تنساوش اللي عنده شي حاجة تنصحني بها وتقولها ليا البنات. هادشي اللي كاين، بقاو معايا.